سلام الله عليكم أيها الطيبون والطيبات، مرحبا بكم مرة أخرى في البرنامج ديالكم خلف العدسة. معكم محمد العومي ودائما الجديد. باش نبدا؟ والله ما عرفت باش نبدا، يعني كنبقى مرة مرة كنجلس وكنبقى نخمم مع راسي هاد الناس فين باغية توصل. كيف يعقل ان مثلا راجل، وحاشا يكون راجل، جالس هو المراة ديالو في ال live، وواحد الكلام ما فهمناش هاد الناس هادو مين مصنوعين. واش نتوما مغاربه؟ واش نتوما فيكم الدم دم المغاربه؟ راه المغاربة راه الاصاله، المغاربة اللي قلتي فيهم، المغاربة واحد الشعب اللي هو محافظ، واحد الشعب اللي كيغير على الدين ديالو وكيغير على الاعراض ديالو. وحنا معروفين المغاربه، اي راجل اللي هو مغربي قح راه ما كيبينش مراته بعدا قدام الناس. حنا بدينا كنشوفوا الانحلال الاخلاقي، بدينا كنشوفوا شي فيديوهات صراحة الله كتخلينا نراجعوا الاوراق ديالنا. شكون حنا؟ شكون حنا؟ واش حنا مسلمين؟ كما شفنا مؤخرا وهذا الموضوع هذا هضرت في واحد الفيديو السابق، هضرت على هذا الموضوع هذا، على جوج الاشخاص اللي خرجوا كلام فاحش. دابا كنتساءل انا، كتجبر سيده عامله قناة في اليوتيوب، جالسة مربعه، كاميرا بغارته ديال التليفون، متزره، كتهضر، كتعبر، كتصفق بيدها، كتشطح، والناس كيصيفطوا لها الفلوس. انا السؤال ديالي، شكون هما هاد الناس هادو؟ واش هاد الناس هادو كيتعتبروا مغاربه؟ لان ما كنظنش يكونوا مغاربه. لو كان مغربي مهاجر على برا وباغي البلاد ديالو كيبغي البلاد ديالو ما يدعمش هاد المحتويات بحال هيدا. حنا فعلا مع عمل الخير، ولكن المحتوى اللي يستحق. مثلا تكون واحد السيدة في البادية كتصور الطبخ، كتصور الاجواء الجميله، ولكن بدون المساس التقاليد المغربية العريقه، الا وهي الحشمة والوقار. بدينا كنشوفوا يعني فيديوهات ديال الناس اللي كتدخل كتصور بيد النعاس ديالها، كنشوفوا الناس، يا كنشوفوا الراجل، هما الرجال بعد هادو ما كنعتبرهمش رجال، كيصور المراة ديالو عادي جدا، يشطح هو وياها في التيك توك. المهم كنشوفوا شي درايم، شنقول لك، خصوصا الجوج اللي خرجوا دابا اللي نايض عليهم الضجه، هادو ولاد موي نعيمه اللي جالس مع المراة ديالو كيضرب لها في الخط ديالها ويذكر الصدر والمؤخره ويقول شي هضره اللي هي يعني مخله بالحياء وقدام العامة وعنده هانيه. هادشي هنا انا كنطرح انا تساؤلات وكيدخل لي الخيندو، كنقول هاد الناس هادو يعني مش من طينه. واش هادو مغاربة؟ حاشا ولا لا يكونوا مغاربة، لان المغاربة راه مغاربة احرار، ومغاربه راه كيغيروا الانسة ديالهم، المغاربة رجال، المغاربة فيهم الوقار، فيهم الحشمة، فيهم حسن الضيافة. يعني المغرب، السمعة ديال المغاربة راه العالم كامل كيهضر للمغاربة وكيهضر للمغرب، والمغرب ديالنا في تقدم وفي تطور، ولكن هاد النماذج بحال هيدا راه هما اللي كيخسروا المسيرة ديال التنمية ديال المغرب. فسمعنا مؤخرا ان دخلوا جوج الجمعيات، وكنوجه لهم تحية كبيرة من هنا، وخصوصا هاد الجمعيات اللي ما كرهناش يكونوا بزاف ديال الجمعيات اللي ينقيو الويب من هاد النماذج اللي كنعتبرها انا نماذج مضرة، كنعتبرهم انا فيروسات في القنوات المغربية. في الاخر كيخرجوا يطلبوا السماحة ويقولوا كذا، ولكن الانسان يخمم فيها قبل ما توصل. حنا ما كنحسدوا حتى شي واحد، راه اللي دخلنا هاد الويب هذا عنده شي موهبة يعطيها، لان اليوتيوب علاش تعدل اليوتيوب؟ اليوتيوب تعدل باش ان تينا عندك شي موهبة كتخرجها من خلال القناة ديالك، الطبخ، تعلم عباد الله، التدريس، بزاف ديال الحاجات اللي تعطى في اليوتيوب. ماشي نخرج انا نتعاير فلان يتعاير مع فلان وفلانه تتعاير مع فلانه وكلام ساقط. حنا كنشوفوا هادشي اللي كاين في الزنقة هو اللي كنشوفوا دابا في المواقع. انا نعطيكم مثال، كتجبر مثلا شي واحد طاح اولا شي كسيده كتجمع الجوقه. يعني حنا المغاربة كيعجبنا نتجاوقوا، كيعجبنا نتجمعوا على واحد المشكل ونتفرجوا في واحد المشكل. دابا الناس عاقت بهاد الناس، لان المغاربة فيهم ديك حب الملاحظة وحب يعني الاستطلاع، فناضوا الناس كيمثلوا من خلال الويب ان عائلة كدابز مع عائلة وراجل كيدابز مع مراته وبزاف ديال التمثيليات، وكتجبر عندهم ملايين المشاهدات، والناس كتدخل 22 مليون حتى 15 مليون في هاد المحتويات بحال هيدا. ولكن انا نقول من هنا، اقسم بالله الله ينعل باباهم فلوس اللي غادي نشوه انا السمعة ديالي ونشوه السمعة د المراة ديالي ونخرج قدام العالم ونبقى نهضر ونبقى نعاير ونبقى نقول كلام نابي باش انني ندخل واحد جوج فرينكات. راه جوج فرينكات هذوك راه كاملين حرام. وتحية من السلطات المغربية اللي كنتمنى انها تضرب بيد من حديد هاد النماذج بحال هيدا، لان قبل كنا كنشوفوا بزاف ديال هاد النماذج، ولكن الحمد لله بداو كيتنقاو، ودابا يعني كل نهار كيبان لنا شي نموذج جديد. وهاد النماذج هادو راه جازت اليوم الدقاقه، يعني ماشي اول مرة. راه هاد نعيمه البدوية راه سباق لا وسباق لا وسباق لا وما ترباتش. الانسان خصو يراجع نفسه. راه حنا واحد المجتمع اللي هو مجتمع محافظ، وراه داكشي اللي كتعملو راه كيوصل للمغاربة كاملين. يعني حنا خصنا نعطيو واحد القيمة لهاد البلاد هادي. جلاله الملك ماشي في واحد التنمية رائعة، ننظموا كاس افريقيا، ننظموا كاس العالم، الطرقات، كنشوفوا المغرب في تطور وفي تقدم، ولكن هاد النماذج هادو كيشوهوا بالمغرب. حنا ما خصناش نشوهوا بالمغرب ديالنا. وهاد الناس اللي كتدعم هاد الناس هادو اللي كيصيفطوا لهم الفلوس وكيصيفطوا لهم super chat وكذا وهذاك، فاكيد هاد الناس هادو ماشي مغاربة، هادو راه ديك الناس اللي باغيين الدمار للمغرب، باغيين يكلخوا المجتمع. حنا بغينا نشجعوا قنوات اللي كتعطي واحد الحاجة فيها افاده، واحد الحاجة اللي فيها. شنقول لكم، يعني فيها شي حاجة اللي كتستافد منها. حتى بعض القنوات وبعض الصفحات الالكترونيه، الله يهديهم، اقسم بالله يعني شابرين هذه المحتويات هادو بحال واحد الحاجة من اجل، فقط من اجل الارقام في اليوتيوب. يعني نمشي نعمل interview مع هذا ونعمل مع هادي ونعمل، فقط من اجل رفع المشاهده. خصنا الصحافة تهاجم هاد الناس هادو وتعطي موعظه لهاد الناس هادو، ماشي فقط من اجل المشاهدة ومن اجل ال buzz. راه هاد الفيديو انا عامله، ماشي عامله انا من اجل ال buzz ولا شي حاجه. راه انا اقسم بالله انا كنغير للبلاد ديالي، وانا عندي واحد الغيرة للبلاد ديالي، وخصني البلاد ديالي تكون عندها السمعة رائعة قدام العالم كامل وقدام جميع الدول، خصوصا الاعداء ديالنا اللي قدامنا، اللي دابا حاليا باغيين يفركتوها مع المغرب، لان المغرب فاز عليهم دبلوماسيا، والصحراء مغربية وغادي تبقى مغربيه. فاحنا كنخرجوا كنشوفوا هاد النماذج هادو اللي كتشوهنا البلاد ديالنا وكتخلي واحد الصورة تعطى للبلاد ديالنا، واحد الصورة اللي هي خايبه، مع العلم ان الصورة ديال المغرب قدام العالم. تخيلوا نتوما التشيليين خرجوا الاغنية على المنتخب الوطني ملي دا finale. يعني المغرب رجع محبوب العالم، والمغرب بلد الامن والامان، وكل شيء كيحماق للمغرب. وفي هذا التنظيم ديال كاس افريقيا غادي نشوفوا يعني بزاف ديال السياح غادي يجوا لنا. كاس العالم اللي تحقق مؤخرا، ديك الشباب اذا شفتوا يعني الفيفا خرجت قالت ما عرف شحال المليار ديال المشاهدات اللي عمره هذا العدد تحقق في الفيفا، حققوا الشبان ديال المغرب في ال finale ديال الارجنتين. يعني العالم كامل اللي كيعرف المغرب غادي ينوضوا هاد جوج النماذج ولا ثلاثة ديال النماذج غادي يشوفوا الصورة ديال المغرب. المهم نتمنى الرسالة ديالي تكون وصلت، وتحية لكم، ودائما الجديد في هذه القناه. فقط كنتمنى تدعمونا، تبارطاجوا الفيديو، خليو تعليق محفز، وضغطوا على ال like الاخوان. واللي باقي ما اشترك حاول تشتركوا باش نوصلوها وتحقق الشروط ان شاء الله، وتبقى حتى هي تدخل شوية ديال الفلوس. تحياتي، الى اللقاء. كنشكركم بزاف وشكرا للمتابعه، الى اللقاء.